بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبايبي مواليد برج السرطان، اللي لسه ما شرفونيش بالاشتراك في القناة، يا ريت فضلا وليس أمرا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل ما هو جديد في عالم الأبراج. وما تنسوناش حبايبي باللايك والكومنتات الجميلة اللي فيها الصلاة على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام وفيها استغفار. طاقتك يا برج السرطان لأواخر شهر نوفمبر 2021. كل دي طبعا توقعات وطاقات، إنما الغيب لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. برج السرطان مبدئيا كده خلينا متفقين إن انت عديت بأيام صعبة جدا جدا، أيام كانت فيها معاناة كتير، محدش حس بيك غير ربنا سبحانه وتعالى. بإذن الله ربنا هيبقى عوضه كبير قوي ليك، انت صبرت واستحملت كتير، قسيت كتير لوحدك وشلت كتير لوحدك. انتوا ناس ما بتحبوش تشتكوا كتير، ما بتحبوش تقولوا احنا عندنا مشاكل، دايما بتحطوا جواكوا وتسكتوا، ودايما ربنا وحده اللي بيحس بيكم. ما بيبين ناس دمها خفيف، ناس مرحة حتى في عز مشاكلكم وفي عز حزنكم، بتضحكوا، بتحبوا الفرح وبتحبوا الضحك. عندكم مشاكل الدنيا كلها وفي نفس الوقت حاطين جواكم وساكتين. الضحكة بتطلع بتضحكوا كل اللي حواليكم وانتوا من جواكم بتبكوا، عشان ما تبينوش لحد قد ايه انتوا بتعانوا، قد ايه انتوا ناس جميلة، ناس جدعة، ناس بجد قوية، ناس شجاعة، تحملتوا كتير، شلتوا كتير قوي قوي، ومعاناة ومشاكل ملهاش حصر. بإذن الله بإذن الله ربنا شايل لكم خير كتير، جزاء صبركم بإذن الله هيتحقق كل أمنية. كل واحد كان بيحلم بأمنية، وفي أمنية كانت عنده هتتحقق قريب إن شاء الله. إن شاء الله في شفاء لمريض، وإن شاء الله في رجوع لغايب، وإن شاء الله في تحقيق أحلام كتير كنت أنت شايفها مستحيلة يا برج السرطان. برج السرطان انت شلت فوق كتافك كتير قوي، ربنا وحده اللي حس بيك، حس بيك وانت قاعد لوحدك بتبكي وعمال تعيط طول الليل، ومش عايز تبين لأي حد، حتى أقرب الناس ليك، حتى الشريك بتبقى متماسك وجامد قدامه. ناس جدعة لأبعد الحدود، تقف وتسند وتساند صاحبك لأبعد درجة، بس في نفس الوقت ما بتحبوش تسيبوا حقكم، ودي أجمل ميزة موجودة فيك يا برج السرطان. برج السرطان انت بتعرف تاخد حقك كويس، ما بتعرف ان ازاي ما تسيبش حقك حتى لو بعد سنين بتجيب حقك. ما فيش حد بيقدر ان هو يجي عليك. مشكلتك ان انت بس شخص مزاجي زيادة عن اللازم. انتوا ناس مزاجية، يعني مودكم بتغير من لحظة ولحظة كده. ما بتعرفوش تسيطروا على انفعالكم. مشكلتك ان انت مش بتنفعل بسرعة، انت طيب وهادي، بس انت اللي بيضغطك ويوصلك لدرجة الانفعال. خلاص انت ما بتوصل لدرجة محدش بيعرف ان هو يقف قدامك فيها، وبيبقى معاك حق، لان هما اللي بيبقوا وصلوك لكده، عشان هما ناس مؤذية مش ناس كويسة. بيلعبوا على الحتة دي دايما عندك يا برج السرطان، بيلعبوا على الطيبة اللي في قلبك، بيلعبوا قد ايه انتوا ناس كريمة، قد ايه انتوا ناس كرماء بطبعكم، ناس ما بتبخلوش بمشاعركم ولا بحبكم ولا بفلوسكم ولا بأي حاجة على أي حد. ناس عطاءة لأبعد درجة، ناس جميلة، ناس كده تحب تقعد معاها، تحب تشاركها أي حاجة. بس لما مودك بتغير وبتقفل من اي حد خلاص، انت عندك يا ابيض يا اسود، ما بتعرفش، عندك الامور تبقى بين البنين. ما بتعرفش يا برج السرطان ان انت تتلون زي ما هما بتلونوا معاك، انت واضح واضح وصريح قدامهم. ناس كتير اذوك مع الشريك، وناس كتير حاولوا ان هما يوقعوا بينك وبينه. انت بتزعل منه، انت مش عندك مشكلة صغيرة ان انت في حتة غيرة دايما عندك زايدة عن حد، غيرتك زيادة شوية يا برج السرطان، بس دي بتيجي من حب جوه قلبك مليء، قلبك مليان بحب ومليان بكل تضحية للشريك وللي حواليك. انت مش برج مثلا اناني ولا بتحب نفسك وبس، لا مفيش عندك الكلام ده. عندك اما بتحب بتخلص بكل ما عندك. برج السرطان انت بإذن الله تعالى، بإذن الله ربنا هينصرك نصر قوية على ناس كتير خذلتك وتعبتك وأثرت على نفسيتك كتير قوي، جرحوك بكلام
على حاجات عندك، حاجات أنت ممكن متقبّلها وراضي يعني باللي ربنا مدّيه لك وراضي بيه وساكت. هُم بيجرحوك وما بيعرفوش إن هُم بيجرحوك، وأنت بتبقى راضي على أي ابتلاء من ربنا ليك، وهُم برضه بيلعبوا على الحتّة دي. في اللي ربنا ما كرموش بأطفال، وفي اللي ربنا م يعني ادّى له أولاد بس كان في عندهم مشاكل وظروف، وفي اللي منفصل عن شريك بسببه، وفي اللي يعني اللي هو ما لقاش لسه الإنسان اللي يستحق حُبّه وتضحيته. وفي ناس كتير عانت وفي ناس ما زالت بتعاني. أنتم راضيين بكل اللي ربنا مدّيه لكم. البعض منكم أنتم كلّكم معظمكم مش البعض منكم كمان قريب جدًا من ربنا، عشان كده ربنا هيقف معاكم وهينصركم نصر قوية بإذن الله يا برج السرطان. في كمان عندكم بإذن الله الأيام اللي جاية فيها انفراجة جامدة جدًا ليكم، في نقلة ليكم جديدة جدًا بإذن الله هتنقلوا لحياة أحلى بكتير من اللي أنتم كنتم عليها. بإذن الله صبركم على حاجات كتير وعلى ابتلاءات كتير هيتغيّر للأحسن وهيبقى عوض ربنا، وبشّر الصابرين إن شاء الله في الأيام اللي جاية. كمان حبايبي برج السرطان احذروا، في واحدة ست هي يعني بتتلوّن حيّة، عمّالة بتتلوّن ب100 لون حواليكم، عمّالة باصّة في حياتكم بطريقة فظيعة. هي عايزة تعرف كل كبيرة وصغيرة عنكم، كل حاجة، عايزة تسمع عنكم كل سوء، تخرّب علاقتكم بالشريك. هي عايزة بس تفرح فيكم وخلاص. كل اللي هاممها وشاغلها إن هي إزاي تشمت فيك يا برج السرطان. هي متغاظة على كمية الرضا وكمية الصبر والتصالح مع النفس اللي عندك. انت ازاي متصالح مع نفسك كده؟ انت عندك مشاكل بالكوم وعندك وراضي وبتحمد ربنا وقريب منه وبتشكره. هي مش عاجبها كده. هي مش عاجبها ان هي عايزة تشوفك مخنوق وبتشتكي. وانت طبعا من طبيعتك كبرج سرطان انت ما بتحبش تشتكي لحد، ما بتحبش تبان ضعيف قدام اي مخلوق خلقه ربنا. بين ضعفك لربنا سبحانه وتعالى بس. انت برج حنين، برج قوي، برج مساند لكل اللي حواليه. على كتافك حمل كبير، محدش حاسس بيك. انا عارفة كل اللي حواليك فاكرين ان انت عادي، بتتعامل عادي، بتضحك وبتهزر ومفيش عندك حاجة. لكن انت الحمل رب العباد وحده هو اللي يعلم بيه، يعلم قد ايه انت شايل وقد ايه انت معبي، قد ايه انت جواك كتير. عشان كده الجزاء والمكافأة هيبقوا من ربنا سبحانه وتعالى ليك. خلي بالك وحصن نفسك كويس من ناس كتير في حياتك حاسدينك، اصل هم مش شايفين الجانب الوحش اللي عندك او الجانب السيء اللي في حياتك، هم دايما شايفين الجانب الحلو. بما انك ما بتحكيش الا على الجانب الحلو ودايما الجانب السيء دايما حامد ربنا عليه وساكت وما بترضاش تعرف حد بيه. عندك كبرياء وعزة نفس ملهمش حل، ودي من اجمل صفاتك ومميزاتك. انت برج قوي، برج متعاون، برج بيحب الناس جدا، برج فكاهي جدا برغم اي حاجة. برج السرطان انت يا بخت بجد اللي في حياته حد برج سرطان يا جماعة. وبجد انتوا ناس جميلة، بجد انتوا ناس ربنا هيبقى عوض ليكوا في الأيام اللي جاية كل خير. وإن شاء الله السنة الجديدة دي هتبقى فيها انفراجة كبيرة جدا عليكوا في حاجات كتير بمشيئة الله تعالى. كمان عايزة أقولك يا برج السرطان إن أنت بإذن الله محتار بين موضوعين. الموضوعين دول اللي أنت محتار بينهم خد أقربهم لقلبك. دايما امشي ورا قلبك، هو هيدلك صح ودايما اللي قلبك هيقولك عليه لأن هو بصيرتك دايما. أي حاجة قلبك هيقولك عليها بإذن الله هتبقى هي صح إن شاء الله. الاختيار اللي هتختاره والقرار اللي هتاخده هيبقى في صالحك، وبإذن الله كل حاجة هتبقى في حياتكم في تقدم إن شاء الله. كل فترة عانيتوا فيها وكل فترة قسيتوا فيها هتلاقوا عوض ربنا جايلكوا فوق ما تتخيلوا. قدمتوا كتير وعملتوا كتير خير وما تردش. هو ده مش مزعلكم، انتوا بيزعلكم يعني حاجات كده بتزعلكم، الردود اللي مش كويسة، الردود السلبية اللي دايما الانتقادات. انت برج كاره للانتقاد وما بتحبش حد ينتقدك وده حقك
كبرج انت ما بتحبش الانتقاد، اي شخصية بتنتقدك انت بتوقفها عند حدها. وانت مؤخرا كبرج سرطان بدأت توقف كل واحد عند حده، يعني اللي بيحاول يتدخل في حياتك في امور حياتك انت بدأت توقفهم كلهم عند حدهم. بدأت تقول لكل واحد لا استوب، اعرف حدودك ما تتعدهاش. بدأت تنظر للأمور بنظرة أحسن بكتير من الأول. وبدأت إن أنت يعني بدأت تهتم شوية بنفسك، على عكس الأول أنت كنت خالص مهتم باللي حواليك بس، ومضحي بأي حاجة في سبيل راحتهم هما. بدأت يبقى ليك نظرة تانية للأمور، بدأت تهتم بنفسك بإذن الله. عوض ربنا جايلك، وإن شاء الله ربنا هينصرك على ناس كتير بيحاولوا إن هم يخربوا حياتك، وبيحاولوا إن هم يتعبوك نفسيا. إن شاء الله نتمنى لك في الأيام اللي جاية كل فرح وكل سعادة. حبايبي كل مواليد برج السرطان أجدع ناس وأجمل ناس، ونشوفكم مع برج جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.